هذا الوطن ما مثله وطن، من مجده قدم لنا عز، ومن ترابه زرع فينا الفخر، ومن شموخه انرسمت كل الأحلام، كبرت الطموحات وتعددت النجاحات. 90 سنة من إنجاز لإنجاز، من عزيمة الحاضر لرؤية تكتب المستقبل، من أهداف جريئة لمشاريع عملاقة، من إصرار وتصميم لواحد من أكبر اقتصادات العالم، من دعم الشباب لتمكين المرأة في كل المجالات، من بناء الأجيال لوضع مصلحة الإنسان فوق كل اعتبار. هذا هو وطننا اللي يوم بعد يوم يكبر بعزيمة أهله وحكمة قادته. هذه مملكتنا، مصدر فخر شعبها وكل من سكنها. هذه هي السعودية. كل عام وانت بخير يا وطن.